اهلا، مرحبا بكم. الخير عليكم. الخير عليكم. صحيتو. على سلامتكم، توحشناكم. الحصة تاع بلاد ميوزيك رقم 20، الحصة تاع بلاد ميوزيك اللي خيرنا لكم، اللي جبنا لكم فيها 42 كليب، 42 كليب كيما فوتيتو عليهم كامل العام من مارس حتى لديسمبر. 42 كليب تشوفوهم اليوم مرتبين، ونقول لكم ثاني بلي كمال ماهوش هنا كيما راكم تشوفوا. مساء الخير. واش راكي؟ فريد. لاباس؟ لاباس الحمد خلاص. لله. les parties كمال، مبروك عليك صنعه جديده. على بالك واش من partie اللي بلاد ميوزيك comme partie d'habitude. بلاد ميوزيك. مالا لا حبيتوا تفوتيو عليها راكم عارفين كيف، بصح اليوم ما تفوتيوش. اليوم الترتيب العام فوتيتو خلاص، عيناكم بالتليفون بالبراوات. اليوم تريحوا غير تشوفوا الترتيب العام. والاول 42، رقم 42، شكون هو؟ فتحي زهير، slow تاع فتحي زهير. صارت عليك ليالي. ليالي. فتحي زهير اللي دار فيكم لامان، قال لكم مشيت معاك بالنيه، بصح انتم ما حبيتوش تطلعوا. خدعتوه. En tout cas c'est trop tard. نخليكم مع فتحي زهير، صارت عليك ليالي. شوفوا وسمعوا معانا. بلاد ميوزيك دا وحدي. جيت معاك بالنية وعطيتك ما ليا، مشيت معاك بالوحدة، تمنيت تكوني ليا. صارت عليك ليالي، بكيت عليك يا رايي. رقم 42 فتحي زهير، مشيت معك بالنية. سمير الجزائري راه رقم 41، ورقم 40 وطني شركة نور. صارت عليك. أسعد الله أوقاتكم. البطالة أكثر من 1,500,000 شاب ينتظرون العمل. السكن، هل ستنشر القوائم في الجرائد؟ جماعة من المهربين يلقى عليها القبض، كانت معهم أكثر من 500,000 دينار من البضاعة. اقتصاد السوق على الأبواب، الأسعار ترتفع والقدرة الشرائية تنخفض، المواطن يشتكي من فراغ القفة. إضراب عام يشل البلاد احتجاجا لغلاء المعيشة. الانتخابات المنتظرة تؤجل إلى وقت لاحق. رقم 39 نروح مزيان زوران. يا لويزا مشطوح عزيزنا ما نروح، يا دلاوان ثورة غالت مرثا نروح. يا لويزا مشطوح عزيزنا ما نروح، يا دلاوان ثورة غالت مرثا نروح. يا دلاوان نرحل ثواني ألا يرتمت القبايل غلينا من فسام، يدلا وانا نرحل وغالينا ألا يرتمت القبايل غلينا من فسام. ما تمدين تبدل في تدر ولا ما تمدين تبدل في تدر ولا. مزيان زوران نروح وراح راه رقم 39. رقم 38 مانيش مسمار يوسف الجزيري، عنده زوج سمانات في بلاد ميوزك. سكر ونحب الهول بلوندا عشقت مهبول، السمير ديما مسطول، خليه يقول ما تنسونيش ما على باليش الزوالي ولا ميريش، كيف كيف كاع كي الحشيش خلوني مع حبيبتي نعيش. الهضرة والقيل والقال وجيل مثل واش قال، المعقول ويحب يقول، واللي منشر في صحابو حلال، كبير الكل موت جيعان، واللي مزهاش فات وتران، اللي ماركا وهو عيان، ديسكوتيك داير ديوان. وبعد يوسف الجزيري اللي ماشي مسمار، واحد دار فيك لمان حسين الصنامي رقم 37. بعد حسين الصنامي لابسه المسجر دحماني رقم 36. لابسه المسجرة ولابسه المسجرة، لابسه المسجرة ولابسه المسجرة، لابسه. المسجر تاع دحماني راه رقم 36 و35، الشابة الشاب نصر الدين، 5 سمانات في بلاد ميوزك. شابة ونقدم فيك، شابة شابة شابة، نهدي عمري ليك، شابة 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 ونقدم فيك، شابة شابة شابة، نهدي عمري ليك، شابة شابة، قلبي نحطو بين يديك شحال مأدبة، قلبي نحطو بين يديك شحال مأدبة. بعد الشاب نصر الدين رقم 34 المغدور الشهاب، 2 سمانات في بلاد ميوزك. اللي جرالو، اللي جرالو الواحد ما يحكي عليه، الواحد ما يحكي عليه، واللي همه، واللي همه النار ما تقدي بيه، النار ما تقدي بيه. خلوني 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 خلوني، واللي جراله، واللي جراله. بعد الشهاب اجي تشوف الزين راه رقم 33 سيد علي دريس. اجي تشوف الزين عليك هوا ذوق ثروة البنين معنا في زهوة، اجي تشوف الزين عليك هوا ذوق ثروة البنين معنا في زهوة. بعد سيد علي دريس رقم 32 لالا منبراش الشاب جلال. بعد جلال نجوزو الإنين، إنين رقم 31 بغنية إنين، 5 سمانات في بلاد ميوزك، دخلوا في أوت 91. بين ضراني ضلي حكوتي وراشنا وحنا تمور. بعد إنين رقم 30 الشعبي، الشعبي تاع فازيل، 4 سمانات في بلاد ميوزك، دخل في مارس 91. قالوا لي علاش تبدلنا وقتك منا راك بعيدة علينا، حرب حرب جبنا قصيدة في جناب الشيخ منو اللي تعلمنا الشعبي. راي معاني الشعبي. بلاد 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 ميوزك. رقم 30 فازيل الشعبي. تينا تورنور ديالنا حاسبه عمروش، حاسبه عمروش اللي دخلت في نوفمبر وقعدت 2 اسابيع في بلاد ميوزيك، اليوم راهي رقم 29 بغنيه فرحي وسعدي. مالا فرحك وسعدك يا حسيبه، قعدتي 2 سمانات وراكي رقم 29. فرحي وسعدي ولا الحبيب ديالي بعد كنت وحدي ها ورجع لي دلالي، يا فرحي وسعدي يا بنات بلادي، فرحي وسعدي ولا الحبيب ديالي بعد كنت وحدي ها ورجع لي دلالي، يا فرحي وسعدي ولا الحبيب ديالي بعد كنت وحدي ها ورجع لي دلالي. اللي شاغل بالي واليوم خلص ولالي، اللي شاغل بالي واليوم خلص ولالي. الرقص الرقص وغنوا ونغني، اللي شاغل بالي واليوم خلص ولالي، اللي شاغل بالي واليوم خلص ولالي. بعد حسيبة عمروش le groupe افوس، Las Dos Tres، رقم 28. 3 سمانات في بلاد ميوزك، دخل في نوفمبر 91. بعد افوس نجوزو لذاك البنادم تاع les رامساس، رقم 27. 7 سمانات في بلاد ميوزك، دخل في افريل 91. لذاك اللي ربي رزقه بالخير، لكن ما عنده لا قصرة لا تفكير، عجبه ماله والزين والقمر كلاه. شوف لذاك بنادم ريح الدنيا دار، شوف لذاك اللي ربي رزقه بالخير، لكن ما عنده لا قصرة لا تفكير، عجبه ماله والزين والقمر كلاه. شوف لذاك بنادم ريح الدنيا دار، ماشي ماشي وحده المسكين، رغم الصحة والمال وذاك الزين. ماشي ماشي وحده المسكين، رغم الصحة والمال وذاك الزين. بعد رمسيس اللي راهم 27، جزء الرقم 26، سيد الطالب كان المغناوي. 4 سمانات في بلاد ميوزك، دخل في اكتوبر 91. بعد سيد الطالب اللي راه رقم 26، جزء الرقم 25، قمرة نجوم الصف. 3 سمانات في بلاد ميوزك، رقم 1 في ديسمبر، دخلوا في نوفمبر 91. رقم 24، العزيزة أرفوني، ريحوا 5 سمانات في بلاد ميوزك، دخلوا في مارس 91. يا حسرة كي كنت صغير، كانوا يعمروا لي راسي، كانوا يقولوا بلاد الخير، ما تسفري وما تقاسي. اليوم رجعت كبير، رجعت نخدم في راسي. اليوم رجعت كبير، رجعت نفهم. بعد بعزيز، رقم 22، يمينة تاع حكيم صالحي. 5 سمانات في بلاد ميوزك، دخلت في اوت 91. اليوم العيد مبارك وبيتك يا يا الخوف الخضار، المرض مرض اللي بيك الحلو. اليوم العيد مبارك وبيتك يا يا الخوف الخضار، المرض اللي بيك الحلو. مالي طاقة نشوفك وسط بنات خيانة، ومتهور قلبي من ظهر كان المولاي قبل منا. مالي طاقة نشوفك وسط بنات خيانة، ومتهور قلبي من ظهر كان المولاي قبل منا. يا مينا وما عندنا كلمة رجولة، يا مينا وما عندنا كلمة، يا مينا وما عندنا كلمة رجولة، يا مينا وما عندنا كلمة. بعد يمينة حكيم صالحي اللي راهي رقم 22، رقم 21، تدرثيو رشيد كسيلة. 3 سمانات في بلاد ميوزك، دخل في مي 91. تدردي وزيد اديني شبحاني ملحان، تدردي وزيد الروح ويلقاك يسال. تدردي وعزيزة اديني كبنانك ديري. خاصك بعض الفنان اتلقى تلقي مستدي، تدردي وعزيزة اديني شبحاني ملحان، تدردي وعزيزة الروح ويملاك يسال. بعد كسيلة، انا رقم 20، راينا راي. 6 سمانات في بلاد ميوزك، سبتمبر 91. إيه لالا فاطمة، ها لالا فاطمة. إيه لالا فاطمة، ها لالا فاطمة. الله. إيه لالا فاطمة، ها لالا فاطمة. إيه لالا فاطمة، ها لالا فاطمة. إيه يا لالا فاطمة، كاين اللي وكاين اللي، وحنا على بالنا بلي راينا راي من اللي، وعلى هذاك راهم رقم 20 بغنية أنا. محمد رضا اللي درنا المشاكل مع المخرج بدر ولوشيرة ورقم 19 قصة الأغنية الغرام 20. مليح. قصة غرام القرن 20، صبية بدايها تعملهم جهاد، واحد زين ومتوطي بالحديد كي المقديد، الآخر زين وخدمته العتاد، خدمته العتاد. بعد محمد رضا اللي راه رقم 19 حسدوني فيك رقم 18 الناس المعنى، 4 سمانات في بلاد ميوزك. حسدوني فيك أما وحديك لموني، وحرشوا فيا قلبي غيبتي. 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 الناس المعنى رقم 18 مسكين زوالي رقم 17 le groupe KG 2 6 سمانات في بلاد ميوزك، دخل في مارس. بلاد ميوزك سوبر حطة. ديما مدمرة قلبه حجر، جيبو يصفاها عدل التخمام، يسهر الليالي يتعشى عليه العنقا والساي وقروابي، مسكين زوالي مسكين زوالي مسكين زوالي مسكين زوالي، ذيك الزنقاها فيها دهب بطل منها المعشوقة، حمد القصبة فيها ربة، جولات جداد قالوا كعبة، خدمة ما كاش الوقت ما حلاش، الضيق ما خلاش باش وعلاش، مسكين زوالي مسكين زوالي. Blood music is the best in the country. مسكين زوالي رقم 16 البشطولة تاع لي بربر، 5 سمانات في بلاد ميوزك دخلوا في جوان 91. وما يلا وما يلا وما يلا وبشطولة ولا، وما يلا وما يلا وما يلا وبشطولة ولا، أشنيك بكافة يا شوق غير الأعراس، وذرني خبني يا شوق غير الأوراس، وذرني غلب جوج خليلة، يا ما يعلى حاله غندوب العمار يا. بعد لي بربر رقم 15 ماهيش مرة ولا اثنين محمد لامين، 6 سمانات في بلاد ميوزك دخل في سبتمبر. وين بيت نصبر لكن فيا واش تقولي. مبقاش ذاك الذوق اللي كان بنين من بعد ما عرفتك ورايا تخوني روحي وازاي ذوك السنين. الله يحسن عونك يحسن عوني روحي وازاي ذوك السنين. الله يحسن عونك يحسن عوني. بعد محمد لامين سكينة راهي رقم 14، الغنية تاع الشاب فيصل، 6 سمانات في بلاد ميوزك دخل في سبتمبر. بلاد ميوزك ديركم la musique. بينا الباب طب طب بينا نطيح الليل بينا وفوق عليه بينا سهرتي عليه بينا الباب طب طب بينا نطيح الليل بينا وفوق عليه بينا سهرتي عليه. ساكينة الشمعة تقضي ساكينة فوق الباب ساكينة وفوق عليه ساكينة وعليه الغير ساكينة الشمعة تقضي ساكينة فوق الباب ساكينة وفوق عليه ساكينة وعليه الغير. نويمة بيتك يحني نويمة فرحي بيه نويمة عذابه وصحابه نويمة رمضايرين بيه نويمة بيتك يحني نويمة فرحي بيه نويمة عذابه وصحابه نويمة رمضايرين بيه. ساكينة وفوق تبسم ساكينة روحي زوجي ساكينة خان على خده ساكينة راي زادت فيه ساكينة وفوق تبسم ساكينة روحي زوجي ساكينة خان على خده وساكينة راي زادت فيه. الشاب فيصل رقم 14. رقم 13 محال عمري لن ننساك بوليفان، 9 سمانات في بلاد ميوزك دخلوا في juillet. محال عمري ننساك نكره الخير والحسان جرحتي قلبك بيدي الغيرة من الرياح جزت عليهم بزينك الحمامات والرخام نسيتي بال وحدي فات خليتي القلوب يداك. محال عمري ننساك نكره الخير والحسان جرحتي قلبك بيديك الغيرة من الرياح جزت عليهم بزينك الحمامات والرخام نسيتي بال وحبيبات خليتي القلوب يداك نسيتي بال وحبيبات خليتي القلوب يداك. اللي حب عمره ما ينسى اللي من العشاق ملات واللي في حب وتنسى هذاك مقطع الفات واللي في عقايب. بعد بوليفان رقم 12، هزيت عيني للسراجم من الشاب انور. 3 سمانات في بلاد ميوزك، دخل في جوان. هزيت عيني للسراجم ولقيت الزين سلالي وعيني توحل وعلاش. بعد انور رقم 12، عينيك يا عينيك يا الشابة يمينة رقم 11، 9 سمانات في بلاد ميوزك. لو كان يا لو كان يسمح لي بابا والله نكون والي قرابة. عينيك يا عينيك عينيك روعة عجبوني، عينيك حب الرصاص وانا على روح بالي. لو كان يا لو كان يسمح لي جدي يجي الغالي. عيني عينيك يا عينيك عينيك راهم عجبوني، عينيك حب الرصاص وانا على البارود بالي. هبلتينا بعينيك يا عينيك يا الشابة يمينة، شابة يمينة اللي راهي رقم 10 اليوم في بلاد ميوزيك. سامية، تحبي الروك؟ Bien sûr نحب. T34 داروا dégâts في رياض الفتح، شفتيهم؟ شفتهم bien sûr. عندهم T34 عندهم 5 سنين ما غناوش sur scène، ما غناوش في القاعة، وهذه المرة داروا حالة. قصرنا معاهم وجبنا لكم شوية من اللي شفنا. T34، groupe ديالنا، الروك بومبا. Bon, t'es tranquille. كاين شي ناس تاكلين على الزديم والزوخ، و T34 تاكلين غير على رواحهم. T34 le meilleur groupe تاع روك ديالنا اللي راهم رقم 10، كنتو تشوفوا فيهم بغنية شي ناس، ودرك راح نشوفوا ديسيدنتن. ديسيدنتن بغنية حكمت القدار، ديسيدنتن اللي قعدوا 10 سمانات في بلاد musique، واليوم في الترتيب العام راهم رقم 9. مالا ديسيدنتن حكمت القدار. الطيارة على المناطير، وكنتو مع ديسيدنتن. ديسيدنتن اللي راهو رقم 9 في بلاد musique بغنية حكمة القدار. ديسيدنتن اللي فيها حميد بارودي ديالنا، فيها واحد مروكي وفيها حتى les Allemands. ودرك راح نجوزو الرقم 9، رقم 8 فاضلة الصحراوي، ما عندي زهر معاك، no chance. فاضلة الصحراوي دخلوا في الحصة الاولى وطلعوا مرة number 1. وربي وكيلهم وهلا اللاغ، وربي وكيلهم وهلا اللاغ، وما عندي زهر معاك. واه نبغي ربي يخلص وعيني تشوفوها لالا، وعيني تشوفوها لالا، وما عندي زهر معاك. لا قبيحة ونقراشة وقلبها غشاك، قلبها غشاك، وما عندي زهر معاك. عيد صبر وما قديت وهاك، ما قديت وهاك، وما عندي زهر معاك. أنا قلبي محنا وفاكرة هاك، محنا وفاكرة. زهر معاك. خدعت اللي دارو يا لو كان هو باباك، لو كان هو باباك، وما عندي زهر معاك، وتلفوني فيك وربي وكيلهم وهاك، وكيلهم وهاك، وما عندي زهر معاك، نبغي ربي يخلص وعيني تشوفوهاك، عيني تشوفوهاك، وما عندي زهر معاك. ماشي لنا وقعدتوا ما دايرين هاك، وما دايرين هاك، وما عندي زهر معاك. راني نعاير فيكم يا اللي توما تقطيعوا هاك، توما تقطيعوا هاك، وما عندي زهر معاك. نبغيك بنت حلال وشوفك كي الغزال هاك، شوفك كي الغزال هاك، وما عندي زهر معاك. ديروا كيما درنا يا ولا ودوا الكرهة، ولا دوا الكرهة، وما عندي زهر معاك، وتلفوني فيك وربي وكيلهم وهاك، ربي وكيلهم وهاك، وما عندي زهر معاك، نبغي ربي يخلص وعيني تشوفوهاك، عيني تشوفوهاك، وما عندي زهر معاك. بخاطر انوار الصغيور. من بكري حنايا الباب نايفين وهاك، الباب نايفين وهاك، وما عندي زهر معاك. ليه ليه ومول المحنة توال فيه وهاك، محنة توال فيه وهاك، وما عندي زهر معاك. ولا ظلام يموت خلوني نروح وهاك، خلوني نهم وهاك، وما عندي زهر معاك. اللي بغا يهضر وهضرتكم زايدة وهاك، هضرتكم زايدة وهاك، وما عندي زهر معاك، وتلفوني فيك وربي وكيلهم وهاك، ربي وكيلهم وهاك، وما عندي زهر معاك، نبغي ربي يخلص وعيني تشوف وهاك. No Chance فضيلة والصحراوي دخلوا في الحصة الاولى ريحوا 8 سمانات ودوك راهم رقم 8. فضيلة والصحراوي No Chance. رقم 7 شاب مامي، شاب مامي بغنية دوها عليا، اللي قعد بها 6 سمانات وطلع بها في شهر جويلية، طلع بها رقم 1. مالا نخلوكم معاه ومن بعد نعاودوا نشوفوا ونخلوها لكم مفاجأة، باش تعاودوا تشوفوا شاب مامي. مالا درك شاب مامي دوها عليا نحيناها من الالبوم رسمي راي واللي راهو بها رقم 7. جيبوني مالي، جيبوني مالي، جيبوني مالي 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 داكم زميلي. جيبوني مالي، جيبوني مالي، جيبوني مالي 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 داكم زميلي. دوه عليا، دوه عليا، دوه عليا البوليسية، دوه عليا، دوه عليا، دوه عليا البوليسية. جابوا لي l'auto، جابوا لي l'auto، جابوا لي l'auto ويدوها، جابوا لي l'auto، جابوا لي l'auto، جابوا لي l'auto ويدوها، دوها عليا، دوها عليا، دوها عليا البوليسية، دوها عليا، دوها عليا. 7، رقم 7 الشاب مامي اللي غنى لنا دوها عليا وطلع بها طلع بها مرة واحدة رقم 1، دوها عليا. على بالك بلي اغنية تاع الجنيه فاهم. يا لطيف الشيخ نوري. ورقم 6 كريمة السانزها. السانزها وخم يبها السانزها تستزلت لها السانزها وخم يبها السانزها ست مغرات لها. ويلي وذما وناسي تتصان شرع الأولى ونبانني غزان. ويلي وذما وناسي تتصان شرع الأولى ونبانني غزان. الساقي ملال نويدك يمسبغان، الساقي ملال نويدك يمسبغان. السانزها سوخم يدها السانزها تستزلي كلها السانزها سوخم يدها السانزها ست مغرات لها. الدنيا تتهز تترد الحباب وليد بشباح تردد. الدنيا تتهز تترد الحباب وليد بشباح تردد. ليلى تسلي تشبه عرجس، ليلى تسلي تشبه عرجس. السانزها سوخم يدها السانزها استسلي كلها السانزها سوخم يدها السانزها ست مغرات لها. السانزها السير كامل راكم تاسين عليها كريمة، كريمة اللي دخلت في الحصة الاولى تاع بلاد ميوزيك وقعدت معنا 8 اسابيع نحتنا فيهم بوقله ودارت حاله صيف كامل في العراس. كريمة اللي راهي اليوم في الترتيب العام رقم 6 بغنيتها السانزها. ودرت دائما نجوم صف اللي دخلوا ثاني في الحصة الاولى راكم شافين عليهم، نجوم صف اللي راهم اليوم رقم 5 بغنية سيدي يحيى وب le genre تاع الموسيقى ديالهم، الطبع تاعهم الصف، الصف اللي دار حاله هذا العام في en Algérie. ما نخلوكم مع نجوم صف بغنية سيدي يحيى. Yeah. بلاد ال musique، بلاد العروبة. جاونا من سبدو، عرفونا وعرفناكم معنا بغنية الصف. السير عرفتهم شكون هما نجوم الصف اللي طلعوا مرة رقم 1 في بلاد musique بغنية سيدي يحيى. كنتوا معاهم درك، ودرك راح نشوفوا رابح اسماء بغنية ايناس. رابح اسماء اللي راهو رقم 4 واللي طلع زوج مرات في بلاد musique رقم 1. انت كجر على البحر وجدي ساسم وتبريد البحر وين لا يا فاروق يا مون نوقد نادي تدور وين لا يا فاروق يا مون نوقد نادي تدور. عدنا بين ريحة سكون داول الشام يبغى نتصل. ويلات لا عقلا الأحوال وإذا كي تجد السور ويلات لا عقلا الأحوال وإذا كي تجد السور. البطل يولي ما بالحق يتغال الجهة نوصلي عند ولا للخليق ويلاه لا أغمو فيك صالي ريسكي سنفال ويلاه لا أغمو فيك صالي ريسكي سنفال. سينا سايد وذن الدفاع عصر الأحداث ورد غفن ويلاه لا سنغرا يدي واسد للي الحرمة ويلاه لا سنغرا يدي واسد للي الحرمة. أدي فوق زمان سكرة وينك قبران ويلاه لا أدي فوق زمان سكرة وينك قبران. نعيس الواوال نعيس كلام تاهور صار وما زال من مرد السيف السليم ويلاه لا كنا ريبتن الحالي سنغرب بالدمور ويلاه لا كنا ريبتن الحالي سنغرب بالدمور. رابح اسماء بغنية ايناس اللي قلنا لكم ونعاودوا نقول لكم بلي ايناس حب يقول له ما خلصهاش مقواله. En tout cas رابح اسماء اللي دخل في اوت وقعد 9 اسابيع في بلاد musique. رابح اسماء اللي زهر الناس ثاني في الصيف حتى هو، وما نعرف لا فوطاو على الغنية تاعو اللي ال rythme تاعها مليح ولا على البحر parce que الصيف ولا على هذاك السمينه اللي يشطح. En tout cas طلع زوج مرات رقم 1 في بلاد musique، واليوم في الترتيب العام راهو رقم 4. شاب انور طرطق الدنيا اخو، 6 سمانات في حصة بلاد musique ولا deux fois numéro 1 ودوك راهو رقم 3 اخو، مازال له يدور. قلت لك adieu وندم شاب انور. Adieu, adieu, adieu. نتفاهموا قادر. أمديتك صارحيني قلبي خدك سامحيني قبل ما تقولي لي adieu. La vérité إذا بقيتي ويا حبيبتي الحبيب خير مني غير السيني نهار وليالي. La vérité إذا لقيتي ويا حبيبتي الحبيب خير مني غير السيني نهار وليالي. La vérité إذا لقيتي ويا حبيبتي الحبيب خير مني غير السيني نهار وليالي. قبل ما تقولي لي adieu وحين نتفاهموا adieu. قبل ما تقولي لي adieu وحين نتفاهموا adieu. مديتك صارحيني قلبي خدك سامحيني قبل ما تقولي لي adieu. درتي confiance لحديث الناس ويا حبيبتي درتي confiance كلامهم كرصاص نهار وليالي. La vérité إذا لقيتي ويا حبيبتي الحبيب خير مني غير السيني نهار وليالي. La vérité إذا لقيتي ويا حبيبتي الحبيب خير مني غير السيني نهار وليالي. قبل ما تقولي لي adieu وحين نتفاهموا adieu. قبل ما تقولي لي adieu وحين نتفاهموا adieu. مديتك صارحيني قلبي خدك سامحيني قبل ما تقولي لي adieu. وهذه في خاطر امين بربر. أنا toujours عهدي ما يدور ويا حبيبتي أنا toujours غير بك مسرور نهار وليالي. La vérité إذا لقيتي وهي حبيبتي الحبيب خير مني غير السيني نهار وليالي. La vérité إذا لقيتي وهي حبيبتي الحبيب خير مني غير السيني نهار وليالي. قبل ما تقولي لي adieu يا اختي خمي غير un peu. قبل ما تقولي لي adieu وحين نتفاهموا adieu. مديتك صارحيني قلبي خدك سامحيني قبل ما تقولي لي adieu. كارافان 2 بغداد. حميد بارودي، حميد بارودي اللي راهو رقم 2 اليوم. حميد بارودي اللي دار record تاع الوقت اللي قعد فيه بلاد musique، خاطر قعد 11 اسبوع على بالك على فريد. كليب هبلي choc بارودي choc. وعلى هذاك في الحصة تاع جونفي اللي تبعتوها راح نوريكم كيفاش تورنا هذاك الكليب اللي راح يجوز اليوم وهو كارافان 2 بغداد. Thank you. حميد بارودي رقم 2 ورقم 1. رقم 1 الشاب مامي مع الشابة موميه الازرق تاع الشاب مامي اللي داوى ال record تاع البراوات اللي طاحوا علينا كي شفتها و les numéros les coups de téléphone اللي جاونا راهو رقم 1. واليوم معليش 19 ديسمبر، بصح حنا نقول لكم bonne année، عام سعيد، happy new year، اسكاس امكاس normal قوتنيا، ونقول لكم بقاو على خير والعام الجاي ان شاء الله نتلاقاو. bonne année، عام سعيد، bonne année، صحيتو صغار. بلاد ميوزيك فيها البركة. حبيتك تراني وغير شوفك مشحال.